السلام عليكم، أهلًا وسهلًا بيكم في قناتي هانور آرت. النهارده هاعمل شنطة باللولي وشبك الكنفا البلاستيك وخيط النايلون. هاستعمل حلقتين من المعدن وقفل ماجنتيك، قفل واحد بس، وعلشان ده هيكون حجم الشنطة صغير فهاكتفي بواحد بس. بالنسبة للشبك فهيكون مربعات صغيرة 3 مللي، وبالنسبة لطول الشبك من فوق لتحت هيكون 33 سنتيمتر، وبالنسبة للعرض بالجوانب فهيكون 36 سنتيمتر. وعرض الشنطة من عند القلاب فهو 17 سنتي، وكذلك من الناحية التانية لما هاقيس العرض هالاقي إن هو برضه 17 سنتيمتر. وبالنسبة لعمق الشنطة فهيكون حوالي 4 سنتي. الشنطة حجمها صغير، لما آجي أقفلها كده هالاقي إن هي يادوبك على قد مسكة إيدي، حاجة صغيرة خالص، ده يعتبر أصغر مقاس في الشبكة. بالنسبة للخيط فمعايا خيط نايلون، مواصفات الخيط موضحة على الشاشة من حيث المقاس والوزن. الخيط قوي وبيتربط كويس، وبيسهل عليا جدًا الاستعمال. هاستعمل لولي CCB، مقاس اللولي الواحدة 6 مللي، وهاستعمل إبرة كروشيه 2.5 مليمتر. وزن الكيس اللولي هيكون حوالي 400 جرام، هيكون فيه أكتر من 1000 واحدة. هافتح الكيس وزي ما قلت إن مقاس اللولي الواحدة 6 مللي، لولي صغيرة جدًا مناسبة مع مقاس الشبك الصغير. ومش هاحتاج الكيس كله، هاحتاج يعني حوالي أكتر من النُص بشوية. الخيط ده بيكون خيط مناسب جدًا مع الشبكة. وأول حاجة باسحب الخيط على الإبرة، هاستعمل إبرة تطريز عادية جدًا، هاسحب عليها الخيط وبعدين باسحب عليها اللولي. علشان الخيط يبان في التصوير وتبان الغرز في الشرح وأعرف أوضحها كويس، فأنا هاستعمل خيط حرير التولين. حرير التولين هو برضه خيط رفيع وهيدخل في الإبرة، بس الإبرة دي اللي هاستعملها دلوقتي مش إبرة تطريز، دي إبرة سجاد صغيرة. ده بيكون شكل الإبرة مدبب بالشكل ده. وأحسن طريقة إن أنا ألم بيها الخرز على الخيط إن أنا أجمعه في علبة صغيرة وأسحبهم مع بعض واحدة واحدة، وبعدين بادخلهم على الخيط بالشكل ده، وباجمع عدد كبير جدًا من اللولي على الخيط علشان يكون جاهز معايا وأنا باشتغل الغرز. الإبرة اللي باستعملها بتكون موجودة في كارتة الإبر، كارتة الإبر بتكون موجودة عند أي محل من محلات الخيوط. هاحدد خط على الشبك، الخط ده باحدده من الجنب وبانزل بيه لتحت خالص، وبعدين باحط علامة، ومن الناحية التانية نفس الخطوات باحدد خط زيه بالضبط وباحط علامة. الخط ده بيمتد من تحت لغاية فوق عند الجوانب وعند قاعدة الشنطة. لو أنا عايزة أتأكد من الخط الصح فأنا هامشي بالإبرة من أول صف العلامة وأكمل بيه لفوق، هالاقي إن هو خط مستقيم مكمل لآخر الشنطة، لآخر الشبك، وده الجزء اللي هاشتغل فيه الغرز. هاسحب الإبرة من فوق من وش الشنطة من هنا في أول مربع فوق العلامة، شايفين المربع ده؟ أول مربع فوق العلامة مربع كامل مش ناقص منه حاجة، فهاسحب منه الخيط وأعديه من الناحية التانية وأرجع مرة تانية لنفس المربع وأقلب الشبك وأربط الخيط. هابدأ أسحب الإبرة وكده انتهى دورها، وأبدأ أستعمل إبرة الكروشيه وأسحب أول لولي على الخيط وأسحب الخيط. سحبت الخيط وبعدها هاكرر نفس الخطوة من الناحية التانية. أول حاجة هاسيب فراغ، هاسيب مربع واحد، وبعد كده هادخل على المربع اللي بعده. باسحب واحدة تانية من اللولي وبعدين باسحب الخيط وبادخل الخيط ده في الغرزة اللي تحت، يعني هاسحب الخيط دلوقتي وادخل الخيط ده في الخيط اللي قبليه، وبكده أنا عملت أول غرزة. ولو فاكرين إن احنا اتعلمنا الغرزة دي قبل كده
وقلنا عليها غرزة سلسلة طويلة. نفس الحكاية هسيب مربع واحد واسحب لولي، وبعدين بسحب الخيط وبدخله في الخيط اللي قبليه من ظهر الشبك، وهكذا هكمل نفس الغرز لغاية لما أوصل للعلامة الصفراء. وصلت لنهاية الصف وكنت حاطة دبوس علشان أثبت، بس كنت موقفة الغرز، فهرجع دلوقتي أكمل وأبدأ في الصف التاني. ده كده أول صف. عايزة أطلع الصف التاني، هطلع إزاي؟ هاجي على المربع اللي جنبه اللي هو زي السلم بالظبط، المربع اللي بميل، هسحب اللولي وأعمل أول غرزة في الصف التاني بالشكل ده، وبعدين أنا هنا لازم أفوت مربع، فأنا هسيب المربع ده وأدخل في المربع اللي بعده على طول، وأبدأ أشتغل نفس غرز الصف الأول بنفس الطريقة. بسحب لولي واحدة بس، وبعدين بسحب الخيط وبدخل الخيط في الغرزة اللي قبلها، بدخلهم في بعض بالشكل ده وأكمل غرز السلسلة. طيب أنا هنا هسيب فراغ وأجي على الفراغ اللي بعده وأكرر نفس الغرز. لو ركزت في الصف التاني إن أنا دايما بشتغل في الغرزة زي الزجزاج، يعني زي ما احنا شايفين مكان دخول الغرز شبه الزجزاج. يعني أنا دخلت هنا، الصف اللي قبليه ما دخلتش في المربع ده، طب المربع ده دخلت فيه، الصف اللي قبليه ما دخلتش فيه. فالفكرة إن أنا بمشي في غرز من ظهر الشبك شبه الزجزاج، ما تكونش على نفس الصف، يعني دخول الإبر ما يكونش في نفس الصفوف، لازم يكون في صف مختلف. فهكمل الصف التاني، وبعد ما بنتهي هبدأ أرتفع بنفس طريقة بداية الصف التاني. هرتفع على المربع اللي بعديه زي السلم، كأني برتفع سلمة واحدة بس. يعني أنا هنا وصلت لآخر مربع، هدخل في المربع ده على طول، هو ده بداية الصف التالت. وبعدين بسحب الخيط، طبعا بكون سحبت قبلها لولي واحدة بس، وبفوت مربع وادخل في المربع اللي بعده. هلاحظ وانا بشتغل في الصف التالت ان الصف التالت زي الصف الاول بالظبط ونفس ترتيب الغرز، ودي حاجة بتأكد منها طول ما انا بشتغل، ان الصف الاول زي التالت زي الخامس زي السابع وهكذا. الارقام الفردية يعني هتكون زي بعض بالظبط. وطيب بالنسبة للصف التاني هيكون زي الرابع زي السادس زي الثامن وهكذا. الصفوف الزوجية هتكون واخدة نفس الشكل ونفس الترتيب.
وصلت لنهاية الصف، هرتفع زي السلم نفس الطريقة اللي برتفع بيها كل مرة، وبسحب الخيط وابدأ اشتغل الغرز زي الصف التاني. يبقى انا دلوقتي ببدأ في الصف الرابع، والاحظ ان الصف الرابع هيبقى زي التاني بالظبط. لو الغرز ما خدتش نفس الشكل يبقى في غلطة، ويبقى النمط هنا اختلف، وهيطلع شكل اللولي مش مظبوط. انا عايزة اللولي يكون في الاخر متداخل مع بعضه، ويكون شكله مظبوط، ما يكونش فيه اي فراغات واضحة. وفي فيديو قبل كده شرحت فيه غرز السلسلة الطويلة على الشبك، ووضحتها بالشكل ده. لو الشكل ده ظهر معاكي يبقى فيه غلطة، الغرز ماشية عكس الاتجاه ولكن الترتيب مختلف. الشبك هيكون الغرز هتكون متداخلة بالشكل ده، وهكمل الغرز لما اوصل للجوانب بنفس الطريقة. يبقى الغرز هتكون ماشية عكس بعض، ولكن هتكون واخدة شكل زجزاج، فهكمل الغرز بنفس الطريقة لغاية لما أوصل للجوانب. وعند الجوانب بيكون في مشكلة المنحنيات، إن المربعات هتبقى مش كاملة، هتبقى صغيرة. فأنا لو لقيت أي فتحة صغيرة لفراغ هدخل فيه الإبرة، زي ما احنا شايفين دلوقتي هنا في نقطة صغيرة في المربع، فبدخل الإبرة واسحب الخيط واسحب اللولي بنفس الطريقة اللي اشتغلت بيها. قدر الإمكان هحاول أخلي الغرز مستقيمة. طب لو مفيش هنا فراغ يسمح لي إن أنا أمشي مستقيم، فأنا هدخل على الصف اللي بعده وأكمل الغرز لغاية لما أوصل لنهاية طرف الجوانب. زي ما احنا شايفين إن ميل الخيط اتغير بحسب وجود الفراغات الموجودة في الجوانب، لأن هنا هيبدأ شكل المربعات يختلف. ووصلت لنهاية الصف، ارتفعت زي السلم زي ما عملت قبل كده في باقي الشبك، وابدأ ارجع تاني. وانا برجع لازم امشي في الصف اللي جنبه على طول، وهمشي بنفس طريقة الغرز اللي انا مشيت بيها في الجزء الاساسي من الشنطة، بحيث ان هي تديني شكل الزجزاج. وهكمل على نفس الميل ونفس المربعات في الجوانب، ولما بوصل لنص الشبك بمشي بشكل مستقيم، بكمل الغرز بنفس الترتيب اللي انا كنت ماشية بيه في نص الشنطة. زي ما احنا شايفين ادت نفس الشكل، شكل الزجزاج، اللولي طالع فوق بعضه مرصوص زي الزجزاج. طيب لما اوصل لنهاية الصف، اوصل الناحية التانية، هرتفع بنفس الطريقة. انا بوضحها مرة تانية يعني للتوضيح ان انا برتفع زي السلم، وبنزل على قد الجوانب اللي موجودة عندي، بنزل على نفس الميل اللي انا طلعت بيه. الميل ده بيكون موجود بس في الجوانب، اما لما بوصل لنص الشبك فانا بمشي بنفس الترتيب. يبقى ده يعني طريقة استثنائية علشان شكل الجوانب هو أصلا مش منتظم، والفراغات مش كاملة، والمنحنى مأثر جدا على شكل الفراغات، فهي مش مستقيمة. فأنا همشي حسب ما موجود معايا من فراغات، وده مش هيأثر في النهاية على شكل اللولي. طالما أنا ماشية بنفس نمط الغرز، فاللولي في النهاية هيكون شكله مظبوط. فهنا وأنا نازلة بالغرز بشوف آخر غرزة كانت موجودة ازاي، بفوت مربع وبدخل الإبرة في المربع ده، وده بيكون شبه الصف اللي قبل، مش اللي قبله، لا اللي قبليه.
اللي هو الصف التاني مفترض. يبقى ده كده أنا بشتغل في الصف الرابع، فبرضو الصف الرابع هيكون زي الصف التاني، والأول والتالت والخامس هيكونوا زي بعض. فأنا بتأكد دايما إن أنا ماشية بنفس النمط، حتى لو الصفوف مايلة وفي انعواج في الصفوف بسبب المنحنى اللي موجود في الجوانب، بس في النهاية أنا ماشية بنفس ترتيب الغرز مش بيتغير، وبكمل بيه في كل أجزاء الشنطة. وأنا بشتغل اللولي خلاص، فعايزة أبدأ بخيط جديد، فأنا جهزت عدد من اللولي على خيط، وهبدأ أربط الخيط اللي أنا جهزته ده مع الخيط اللي أنا كنت بشتغل بيه. فهقص الخيط اللي أنا بشتغل بيه، وأجيب الخيط اللي أنا جهزته حطيت فيه اللولي، حطيت فيه طبعا عدد كبير علشان يكفي باقي أجزاء الشنطة، وهبدأ ألزقهم مع بعض بالولاعة. هلزقهم بالشكل ده، وبتأكد إن اللولي بيعدي. يعني بعد ما لزقت الخيوط مع بعضها لازم تكون الخيوط ناعمة، والجزء اللي أنا لزقت فيه الخيوط يكون ناعم بحيث إن هو يعدي اللولي بالشكل ده. وحاجة من الناحية التانية هفك الخيط وألزقه في بكرة الخيط بنفس الطريقة. دي بكرة الخيط اللي أنا بشتغل بيها، فهاخد طرف الخيط الطرفين مع بعض وألزقهم مع بعض. انتهيت من الغرز في الجوانب، والغرز أخدت الشكل اللي احنا شايفينه ده، هي بس مالت في الجنب ورجعت كملت على نفس الصف. يبقى هي في النص هتلاقي الخطوط كلها مستقيمة، وفي الجوانب هنلاقي إن هي مالت شوية حسب الميل الموجود في الجوانب، وفي النهاية برجع بكمل على نفس الصف بحيث إن الغرز في النهاية اللول يكون مترتب. لما أجي هنا هكمل في المنحنى التاني من الشنطة اللي هو الجزء الداخلي، فأنا هسيب الصف اللي في الجنب ده، وهبدأ أرتفع بالغرز. هرتفع بنفس الطريقة اللي فاتت، ومش همشي في المستطيل اللي أنا حددته في الأول. أنا همشي يعني على حسب ما يكون عندي فراغات في الجوانب، فأنا هكمل الصفوف مستقيمة. هل كان ممكن أعمل الموضوع ده في الشبك من تحت وأبدأ من المنحنى؟ كان ممكن، بس كان هيكون الموضوع صعب التوضيح شوية. طيب ليه فوق أنا اشتغلت صف واحد؟ ليه ما عملتش بالنظام اللي أنا بدأت بيه في الأول على نفس صف العلامات؟ لأن هنا الصفوف نوعا ما مستقيمة، المنحنى كبير، فمسهل عليا إن أنا أمشي بخط مستقيم. في منحنى، بس المنحنى هنا واسع عن المنحنى الموجود عند القلاب واللي موجود في الجزء التاني، وأنا برتفع بنفس طريقة اللي ارتفعت بيها طول الغرز. لو أنا بخلي بالي هنا من الشبك هلاقي إن هنا في مربعات كبيرة، أنا اتعاملت معاها على إن هي 2، يعني فراغ الواحد من دول اتعاملت إن هو فراغين، فبدخل غرز هنا ورا بعض، فكانت سهلة عليا إن أنا أشتغل بطريقة مستقيمة. يعني هنا أنا ارتفعت وبدخل على الفراغ اللي بعده على طول، بحيث إن أنا أحافظ على نفس شكل غرز الزجزاج من ظهر الشبك، وبكمل بنفس الطريقة لغاية لما طلعت فوق. طيب خلي بالك كويس قوي إن ده هيكون شكل الغرز الصح.
لو الشكل ده مش هيطلع معاكي يبقى فيه غلطة في الغرز، لازم يديني الشكل ده في النهاية. دلوقتي أنا انتهيت من الغرز الأساسية، وده بيكون شكل رصة اللولي، بتكون واخدة الشكل المتداخل ده. تلاحظي إن اللولي واخد شكل الزجزاج، والشكل ده مديله شكل متناسق متداخل مع بعض بشكل كويس.